سلام سلام أمن العالم تركوا ناي channelي فتوات كبران تخاتلتي كما تخونوا كل سلام إجزابير مسكن بوجني سلامية نسخاتكم وين بزلهم وو سلامكم بزكرف في بللي انكم عدو ما ناو channelي بسلام مزاقكم نيرو معنتي فيديوز خون كعا كمزي أوزي فيديو تريقوا زلهم واقع نايكزا مسرحي ناوت يكخون كل جزء أو سامن يزار لكم نيران اشتي حل في لنديك أو سامن بالعلى فاينني لو ما عنتكن يا نايكزا مسرحي بتعمت أيروس لازلو حدش نجرا وخاتكم كعربية مزياني هو حتى حدش نجرني ونزل نجراكم إياه اسكع فيديو في سامة خاتاتلو لشانالي حدش تسخونكم سابسكرايب ناقوركم عبرتاتعني نبرز خونكم كعا لايك شير ناقوركم برتاتعني بتحتنا يلاو كبرات حواتي ياو لما عنتي يكاتيت بايكرتا ميازيا شوعته ويكعا أبريل 15 إنا زنينا بزالو ما عنت علات مالتيو مكنياتهم علاتو زنقركم زلهو أيكون عندو كام معلتينا معلتسي بساعتات ليونت بعلو مكيار سلازل أيو مالتيو أنا ياو نايلو ما عند علت حنت بحنتين كرينا واقع سمينتو برات استافا شوبهم تأثر حوزة أمني بالطعمي إيتو آهيرو زلو مالتي أنا بعلس دنكيز كبرات حواتي بقونت ينزل لكم سلادي سخاتكم نقول عيتو دنكزو نقرات سكاب زعريس كاب تستخاخلو يوم مالتيو الناس كي نفت واقع كبلكم مالتيو أنا نويني سهرنكيز إننديو كين سخاتكم تاملس كنكتسنا عن تسفاي قبر مالتيو واقع سمينتو كر خلنا بمجمريا سمينتو نرأمو سمينتو اكزابيري مسكن سمينتو يغني لنا بقونت سمينتو يزلقلنا بتعم أنجح لك أينهو ناي واقع سميتو هر خلنا أفكتو معدو أي واقع سميتو طيقة شحن 300 مالت شحن 300 أفتح كتو معدو وش تتوهينكم بذزحين تحت جازو اسكامي تخون تهال عليين تحت جازو خينكم ترانسبورت بنزعها قبر لكم يخليو بدردر مالت أيام حزي سميتو حزي نحنتو كنتال 5 نراج بالطعم يكابيرو انديام 5 سأني حوا حزقن دعي زرزرك 5 بالعلي يرقزني زخون رقزني أيك 5 بالعلي نيرو قرم حزي نراج لزوسها كوسهر ليو ويساوزل لوين دعي كحنتو كنتال 5 ترف مقناي بناي ترانسبورت مال دوم بتعمي وانجو أنا مجزاهم زي أريكم ويكع جراوت تخينكم جراوت تتأميركم نام بزح تجزأمو كحنتي 5 ناي ترانسبورت أريهم مالتي تدميرو كابوزة بتعم بزحيو سلازي كرات حواتيش حن 300 بزي ترانسبورت يا بزح تخين لما كم تازولكم غيركم يا هيوت بزر نرو بزادي يوليم زمان محارس لازي هيوت بزارية كم زغيركم تدعم مالتيو كأو نفتي وانا قداي كأتخلق رمو وقابرتيو بالطعمي يوسيخو زلو سلازي حنت بحنت نقرأكم كله بعد 10 دشتاية كجمر بس قرن كنتاتي يوسيخو زلو إزي أبكتو معدو أيو كابكتو معدو زلو نام على حزة تغيرنا بتشاو انت بزيحاني 5 ناي اسكاب سالسة بقى كاب 10 اسكاب صارشيو ويكع كاب 10 اسكاب 8 اسكاب 100 قرش بتاع كاب 100 قرش بالعلس ترفيه ولن ياو ناي ترانسبورت بتشاس لازم السقوط وانا مكفافري كاب معلس لازم زوو مالتيو بعد 10 دشتا أبز حزق زي 3400 تبهلكم لهم 3400 مالت نعي كرد نخلو حزنا أمنت بعد 10 دشة بشان حرات جازو خينكم ب 3400 بعد شو ما أنت بعد 10 دخلتها 10 دشة استعفى مسمار شبهها كله نحرت جازو خينكم جنس ديسكاونت اللو 100 قرش أنا سألكم 300 نجاور لكم كان زعل يردي إنه مالتيو كوه عني بعد 10 يوم بعد 10 هون نبينا نحرت جازو خينكم كلتشن حامشتن كله بعد شو ما أنت برت 10 دشة استعفى بتشات برتنا كي كل نحرت جازو دمو اسكا كلتشن 400 هجاور لكم يخليو نبينا تخينكم جن كلتشن حامشتن مالتيو كاودو ما 10 أزريو 10 أزريو بس كارم كنتات يوسيخو بايزوي كل يوسيخو زلو صومنو الحليفة إياه الذي أو صومنو شديد كل مكيار جيرونهم مالتي بعد 10 حزي أو زحلة فيديو مس شحن شوعات 250 نيرو لما هنتجن بتعمي وسيخو شحن شوعات 207 10 أرشي موسى مالت قال لي ليكون بتعمي بزح مالتي كحن تبرد أنا كم تزولكم يو
كل اللي احتجزوه ناي 30 قرشي قناش كجبرلكم يخرجوا نوين هتخينكم جم بزاوة غازي أيوم زلهم مالتيو باي ذا واي إذا غازي أو زي عوج مكفافرين بي نشتي تحس زلا دمخانات تخين دمو كوس خيخال نعرفت شحن شو مونتن كلهم يخالوا مالتيو ناي 30 قرش ليجنا هلو يفتخر تما وش تخينوا بعلو كاو دمو زي بعد 10 خلطة يونيرو مالتيو كاو بعد 10 إنا نري بعد 10 ون وسخار إنا لهم عاوز حلفة بدي شحن كل 230 نيرو مالتيو لو ما عندي 10 قرش وسيحة يو 10 قرش كان دحن ديو زرا كنت دميرك بزح حيو أن 10 قرش يوسيخو ككل عواتكم تحتجزو 30 قرش كأن سلفكم يخليو هم تنسوا زرد أنا مالتيو نوينات خينكم جنش شحن كل 240 مالتيو كاو بعد شمان توزريو حق مزرعة بعد شمان توزري أي وسخت أي كنست أفتح بأمه زعرفوا فيديو شمان تميت قرش يعني را لو ما عنده شمان تميت قرش يعني النها مالتيو تقع بيت واحد هاو شبو بس كيف مفتات بتعمي وسيخو كرات حوادي شبو نكيلو كل 100 قرش بذزح تخيلوا ونشتن حد 15 قرش أنا سألكم يخل أنت بتشرج هرجين نكيلو كل 100 قرش زيت وسخ زيت الناس مالتيو أنا وسخ عرينا عنه شبو كابيس راس كعسر 15 قرش وسخ عرينا عنه كاو مسمار كعني 15 قرش وسخ عرينا عنه نكيلو 209 قرش 285 قرش ينيرو مالتيو كاو استعفا 265 حق مزرعة استعفا بزحلف بيدي كندي نيرو راسي عيو استعوسن زرعهم قلت خينكم زرعهم قلت تنيركم أبز حلف فيدي كندي نيرو أكمل استعفا أنا جن نيز حلف سهم راسي عيو لو ما عندك 265 مالتي نيبرت نكي إزي مثل سميتهم كم تعزل نجار بخمية اتوانا قداي زدن جز أني دوما حوز الناس أزريو إنا أمني وات تناي وش تعد جرم بيت زمان جرميت اسمه ينعقاب ريز بحال تناوش تعدس أي خبرن ناسم بدولار سلزي جزان ونيرنا كنت تشاودنا جايز بتعمينا تشاودنا يجرمكم مسي بتعمي يجري من المعلم مالتيو حس 45 تنشح وبحلم خيو برنبقى ناس عدوان كبابيان كاميرا كاميرا اسكار 45 تنشحيكم زجزاهم أكم ينتزعف لي كم زير كاري جزاك سرح وأنا سي بأربعان 45 شح هي كده جزات جاز انت لكمني وقدم زعجرك استحط أقوي دالوا حسي بيانس 140 كارن ختهدمو كابسلت كعم هدمي سلسة بياجي خليكم خلت تحتي حدا ولا علي ويلك نسلسة بياجيكو 235 شح 235 شح لكن دور حدا موزيريا جانا حصاسي يود الله جانا حد خلت سلسة خيولكم مالتي إنه نيحس أوقات بتعميس سنبيرة بمسكرم هو بمسكرم إسران كلتن إسران 3 نيرو حزي عصفي وسيخو تعمي حزين أونس إنه تأي مخنياتو إلى كطيق كلهم مالك يوم نايحز آخرنا تأثر أمني كم زي أمزو مسهل موسخي مخنيات ناي دولار موسخ ويكالي خالي كي مثلكم تاي دولار بزو يتجزاء كميلو نيوش تعدي كاب أنا ماس كميلات تخبر حزي خجرمكم حز أما كاب ماس عدوا حس أكاينهم تسلكم كابرام أيو رامان عدوا رب مبدعم أربعة بزح رقته ولن إننا يوتوانا من كاليوتي زخبرو زل 5 كيلو حس أتوسعينو ويكالي خالي من قد تعازي من عمن يخانن نداجس سيمز إخايد جراشكون سعنو لجزيس لسلا ناي نداج تشجر يتبهل كمالهم ثلاثي الصدقين دمون نداج أبز مسألة جزي كم زحسر رمو تسفاي قبرن بي كم زغيركا واعي حسابن اسكي أرى أنا جزئي بخندزي بروان 5 برواعش جزئي كن كيتولن بقولنات كم يجركا كعل أنا بعليسي حساب حيزني نتخالصها ومالتي تجأني أبقونات أنا بتشاكم زي مثل تأثرون تمساسال أيوم ني سينوتراك 14 نسي حيش بيانس بمسكرمون ثلاثة شح ينيرو ثلاثة شح ينيرو بمسكرم بيانس نايش 7 شح نايش 6 شح نايش 8 شح يوسخ هاري إنان ينبر بتشان نسي حيش تحز أي بتعمل خبيرون يوم مالتي
እና ክብራት حواتي 40 حلو زي كتم عدو أيتن عبيتي سينوتراكات تن سينوتراك دمو ليونة هلو 10 كم زي 10 شوعات صرت حمش تبجا كم زي عبيتن اشتهاتو نيفالين يوم مايتنا تن عبيت سينوتراكات أنا مجرش عبيت زبالة أيو تحز أخون تزازر مالتيو إن نشتي الناس لا تخلين دمو واقوك فلالي خالك أمسالكم يخال مالتيو إن رجع عبيت واي بتشا كم زي مسر محرتي ورد يزبل محرتي ورد أمنون كم متمساسالي إسكاب عسرا شح يوم مالتيو نبياجو حسوا وعم حز كم حز بعصر تشحن جزونير حز عزفوس يخنيو إن جزء مسرح بدعمي كبير ونت الناس عامهن حنت خلاص قلت خلاص سريحة عدهم لازم به كان ضعيف جناس أنا تسكيفة خموتي لأن تخال سوف تسكيفة وعمهم سيرس خندزين يخلنا خلص سكي جزء الليلة أيها ولا كي جزء اللي هو سوداء لو بنسوا جري من أنا عني زي هفتان خونا اللي بدعمي نياتهم أمني عسرا العليو حوز 4 تنزل 4 يوز جزء سلسي بالدعم هفتان مليونير خونا اللي هم زخامنا عند مدام كمان مسرح جد أي كالي مالتي بتشافت عري محلتي وردلنا سلام تلي زي غير نجار يلن سلازي عدنا سلام نكون صلوتنا صلوت بتش صلوت قبرو مالتي كبرات حواتي إنها فيديو زي أتمثل نيرا بس كعبير في الزقام من استخداماتكمني كابل بينا مسكنكيا لايك شير سبسكرايب قبرمو عيترسعو إنها أنت ولا كلتا معتري سلسة معتري أو سو من لي بتشا كاوزي بتحتي تقنيسو ويكع كاوزي بلعلي أنت وسيخو بتشا كافتي حز أقربكو فيديو مكيار ولا عيسى 3 قرش نشتي مكيار تليو يتقنيسو يتوسيخ دمو وديام كفلت أكمية حدش فيديك سرحية تمسات على تخيل دمو أي سرحن مالتيو الناس كاوشو دمو سلامكم يتحليك ورات حواتي بدعمي إسفتوكم من زخبركم